السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال. اليوم خرجت للطبيعه وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الخريجه اللي خرجت. عجبني الحال انا ووليداتي، والدنيا مخضره شويه، وصراحه الله توحشنا الخضار. الله يرحمنا يا ربي، ترحمنا بشي شتيوه اللي تولي الدنيا خضره. وعجبني الحال وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الخرجه اللي خرجت. مشينا لواحد جنب واحد الواد في واحد جنان الزيتون، ودينا معنا تما نطيبوا الغديوه ديالنا. نتوما تتشوفوا النوار كيفاش داير. النوار الصراحه الله غزال وخضر. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الخريجه اللي خرجت. نوبه الواحد يدير بحال هاد الخريجات، الصراحه الله تيكونوا زوينين. هنا راني بديت تنقطع الخضره نتاعي باش ندير الطويجين على العواد. غادي ندير الطويجين على العواد هاد النوبه. هانتوما تتشوفوا نقطع البطاطا، وقطعت هذه البصله، وغادي نبدا نصاوب الطويجين تاعي. وما فيها باس نوبه الواحد يدير هاد الخريجات. الصراحه الله بيني وبينكم تا يفوج الواحد، والله لا تيفوج. انا الصراحه الله فوجت في هاد الخرجه، ما نكذبش على الله. هنا راني قطعت الخضره تاعي، خيزو والبطاطا والبصله، وقطعت شويه ديال الحامض، وبديت نصاوب الطويجين ديالي كما تشوفوا. درت الدجاج، غادي ندير البطاطا. صراحه الله انا درت البطاطا بكثره لان وليداتي تيبغيو البطاطا، وكانت معنا واحد السيده هي وولدها راه كتشخط المجمر. هنايا راني بديت نصاوب. هنا ما قنعتنيش بطاطا وزدت بطاطا لان الولاد تيبغيو بطاطا. داك خيزو ناكلوه حنا هما راه تياكلوا بطاطا. كما تشوفوا عمرت الطاجين هي بالبطاطا، وبديت نقادها، وغادي نزيد عليها دوك خيزويات. هانتوما تشوفوا زدت عليها داك طرفات خيزو، ودرت عليها الحامض. صراحه الله الحامض مع الدجاج يجي غزال ولذيذ، ومعروف الطاجين ديال البطاطا وخيزو تيجي زوين. هنا راه تندير هذيك الحامض، حاطه حدايا راه عارفين بنادم تيخرج حاطه حدايا طبيصلات جبيبينيات، راكم عارفين تدي معك ما هي ديال الحاجات. بس خايفه تخصك شي حاجه وتيكون يعني الا مشيتي خرجتي شي بلاصه تكون هي الخلا، ما تلقاي منين تاخذي شي حاجه. هنا راه عندي سكينجبير، البزار، الخرقوم، شويه الزعفران، دال المعدنوس والثومه مدقوقين. عندي واحد الكاس الماء غادي نزيدو عليهم باش نرون ديك العطريه نتاعي. نزيد عليهم الملحه، وغادي نلوح التوابل على الطاجين تاعي. انا زدت الملحه كما تشوفوا. هنا راه كنت نضحك معاهم، قلت لهم عندكم نملح لكم الطاجين. درت الملحه وعاودت، ولكن الحمد لله جا الطاجين مزيان. انتم تشوفوا حركت هذيك التوابل اللي غادي ندير في الطويجين تاعي مزيان، وغادي نخويها فوق الطاجين. ما نقول لكمش هاد الطاجين الصراحه الله جا لذيذ، وكانت خرجه غزاله وضحكنا ونشطنا ولعبوا الوليدات، وفرحت بداك شويه النوار اللي لقيت وداك شويه الخضار وصراحه الله عجبني الحال بزاف. هنا راه تنزيد هذاك زيت العود، تنديرها في الطاجين. والطوجين ديالي جا على هذا الشكل هذا، هو زوقته قديته. راه كنت ديك الساعه غادي نديه للمجمر، راه شخد المجمر كما تشوفوا. درنا له العواد ودرنا الفاخر، وكان شويه الدري حتى يصون داكشي باش دغيا شعلت العافيه كما تشوفوا. هنا شوفوا الخضار شحال زوين، وكانت هاد النخله حدانا طويله، وقلنا علاش لا ما نصورهاش حتى هي. هنا راني حطيت الطويجين ديالي فوق المجمر طيب. نتوما تشوفوا حطيته فوق المجمر طيب. انا راح حاطه حداه الفاخر، ونوريكم البلايصه فين جالسين. هالبلايصه فين جالسين على جنب واحد الواد. هنا راه كاينه الكريريصه د ولدي، والبلاصه فين جالسين السيكان ديالنا، الماء، كلشي راكم عارفين. ملي تمشي لشي بلاصه جالسين في هذا الزيتون، وقد حدانا واحد الواد هو اللي عاطي الخضوريه لهاد البلاصه. انتم تشوفوا فين جالسين. الصراحه الله طبيعه زوينه، والهدوء الصراحه الله. وكاين حدانا هاد شويه النوار، انا جيت حداه وجلست. عجبتني هاد الخضار شي شويه اللي كاين هنايا، وجيت حداه وجلست. هانتوما تشوفوا ضللنا تحت هاد الزويتينه على حساب عندي الوليد الصغير. داكشي باش جيت حدا هاد الزيتونه وضللت بيها.
صراحة الله يرحمنا يا ربي لما ترحمنا، لاننا توحشنا الخضار الصراحة الله. هنا الطاجين ديالي تقلى وغطيته بالمغيطيه. كما تشوفوا الخضره فيه بزاف، ما تدرش الموطيه مزيان. ودزت نوجد الشلاضه ديالي، عندي مطيشه، عندي الخيار باش غادي نوجد الشلاضه. نتوما تشوفوا درت الشليضه نتاعي بمطيشه والخيار. الوليدات راهم حدايا تيلعبوا كره وانا راني تنوجد. هنا راني خليت الطاجين ديالي يطيب ومشيت تنصور حدا جنب الواد. صراحه الله هاد البلايصه هنا موالفه تكون خضراء وفيها النوار وتتشهي تبارك الله، تكون غزاله. دابا هانتوما تشوفوا ما كاينش شي ربيع فيها. الله يرحمنا يا ربي لما ترحمنا. هانتوما واخا قريب ليها الماء ما كاينش الخضار كاع. هذاك الشيء باش صورتها، هذاك الشيء باش صورتها. نتوما تشوفوا كيفاش دايره. هنا راه الغديوه وجدت ليا، وحطيت الخبز تاع الدار والخبز تاع الزنقه، حطيت الليمون، حطيت الشليضه، الزيتون تاع الدار والطويجين ديالي ها هو باقي سخون. يلا حطيتهم فوق المجمر كما تشوفوا. ما نقول لكمش كي جاب اللذه الصراحه الله. واخا تنطيبوا على البوطان ماشي بحال طياب الفاخر ولا طياب العواد ولا، جا لذيذ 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 بزاف، جا لذيذ. ما عليش نوبه الواحد يبقى يدير بحال هاد الخريجات ويخرج ويطيب على برا ويفوج هو ووليداتو ويتسارى شويه. كما قال نوبه ينقص الواحد من الدار، الهم تاع الدار تيبقى بنادم هي في الدار نوبه يخرج الواحد بحال هاد الخريجات. ها نتوما تشوفوني فين جالسين ولدي راه لايح الشقيطه. هنا راني رديت اتاي طيب فوق المجمر، درنا المطاب ودرت اتاي، شحرت اتاي فوق المجمر كما تشوفوا. جا واحد اتاي غزال، واحد اتاي باش قلت لكم الحاجه ديال المجمر ماشي هي ديال البوطه صراحه الله، جا لذيذ. وهنا راه حطينا كاسكروت العشيه، حطيت الكاطو، الزيت، الزبده، الزيتون الكحل، الزيتون الابيض، خبيز اللي شاطلينا. المهم حطيت داكشي اللي كان باقي ليا حطيته كما تشوفوا حطيته. صراحه الله الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من الجيمات واللايكات والبارطاجي مع الحباب والاصدقاء باش تم ان شاء الله الفائده على الجميع ان شاء الله يا ربي. وما تنساونيش واحد الكومونتير يكون زوين. ولا عجبكم هذا الفيديو اللي حطيت لكم خليوها لي في التعاليق باش ان شاء الله نبقى نحط لكم بحال هاد الفيديوهات. وتبقاو على خير، الله يعاونكم الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي.